فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي ندويو على مبرهنات التزايدات المنتهيه ولا لو تيوريم دي زاكروسمون فيني. المهم الحوايج اللي خاصكم تعرفوها في هذا الكور هذا واللي خاصكم تميتريزيوها مزيان هي اول حاجه مبرهنه رود، ثاني حاجه مبرهنه التزايدات المنتهيه، ثالث حاجه متفاوته التزايدات المنتهيه، ورابع حاجه هي واحد الخاصيه مهمه اللي غادي تشوفوها من بعد ان شاء الله. الوغ نبداو بمبرهنه رود. الوغ في اي تيوريم في الماث كاينين دي كونديسيون الا كانوا سي سون فيريفيي كيكون عندك الريزولتا. الوغ بالنسبه للمبرهنه رود دونك عندنا هنا اذا كانت اف دالة على نتيجة معرفة على واحد المجال ا بي تحقق الشروط التالية. أول شرط هو اف خصها تكون متصلة على المجال ا بي مغلق من الجهتين. ثاني شرط اف خصها تكون قابلة للاشتقاق على المجال ا بي مفتوح من الجهتين، و اف دو ا est égal à اف دو بي. دونك هاد توا كونديسيون سي سون فيريفيي. إذا يوجد واحد العنصر سي من المجال ا بي بحيث اف بريم دو سي est égal à زيرو. الحاجه اللي كنبغي نسينياليها هنايا وكنبغي نركز عليها هي هاد المجال ا بي. دابا هاد المجال ا بي ماشي بالضروره هو اللي خصو يكون لو دومين دو ديفينيسيون ديال اف، مثلا يقدر يكون واحد هاد الانترفال هذا يقدر يكون انكلو دون لو دومين دو ديفينيسيون ديال اف. ليسونسيال هو اف دو ا خصها تكون ايكال اف دو بي، سيتادير ليكستريميتي ديال الانترفال الصوره ديالهم قدام اف خصهم يكونوا متساويين. دونك اف متصل على المجال ا بي. هاد ا بي قلنا ماشي بالضروره يكون له دومين دو ديفينيسيون، يكفي انه يكون انكلو دون لو دومين دو ديفينيسيون. وعندنا اف قابل للاشتقاق على المجال ا بي مفتوح من الجهتين، وعندنا اف دو ا ايكال اف دو بي. سي هاد لي كونديسيون اللي كانوا محققين كاملين ثلاثه، اذا يوجد واحد عنصر سي من المجال ا بي بحيث اف بريم دو سي est égal à زيرو. دونك هذه هي مبرهنه رود. ثاني حاجه عندنا هي مبرهنات التزايدات المنتهيه. دونك كوم توجور اف تالي عددية معرفة على مجال ا بي ولا اي مجال اخر تحقق الشرطين التاليين. اف خصها تكون متصلة على المجال ا بي. هذا المجال ا بي ضروري يكون مغلق من الجهتين ضروري، وبالنسبة لاف قابل للاشتقاق على المجال ا بي مفتوح من الجهتين. هادو هما لي كونديسيون ديال مبرهنات التزايدات المنتهية. إلا تحققوا عندنا هاد جوج لي كونديسيون إذا يوجد واحد العنصر سي من المجال ا بي مفتوح من الجهتين بحيث f de b moins f de a est égal à f' de c fois b moins a. نعاودو دونك قلنا f خصها تكون عندنا دالة عددية معرفة على واحد المجال، يقدر يكون مجال ا بي. اكتفيو حنا غير باش يكون داكشي سامبليفي غادي نقولو معرفة على مجال ا بي. دونك f خصها تكون متصلة على المجال ا بي، f قابل للاشتقاق على المجال مفتوح ا بي. إلا تحققوا عندنا هاد لي كونديسيون بجوج يوجد واحد العنصر سي من المجال ا بي مفتوح من الجهتين بحيث f de b moins f de a est égal à f' de c fois b moins a. دونك هذه هي مبرهنات التزايدات المنتهية. دابا غادي ندوزو لمتفاوتة التزايدات المنتهية. دونك أول حاجة دائما إذا كانت f دالة عددية معرفة على واحد المجال تحقق الشروط التالية. أول شرط f خصها تكون متصلة على المجال ا بي مغلق من الجهتين. اف قابلة للاشتقاق على المجال ا بي مفتوح من الجهتين. إلا رديتو معايا هاد لي كونديسيون بجوج ديما كيتعاودو. لا كونديسيون اللي غتزاد عندنا هنايا في متفاوتة التزايدات المنتهية هي إلا كان عندنا واحد كا كي أبارتيان ا ار بلس، سيتادير موجب، واحد العدد كا موجب، بحيث كيما كان إكس كي أبارتيان ان انترفال أوفير ا بي كيما كان إلا حسبنا ليه الصورة بروميير ديريفي لا فالور ابسولي ديالها كتكون صغرى من كا. C'est-à-dire la première dérivée est bornée sur l'intervalle ouvert AB، يعني محدودة f' دالة محدودة في المجال AB. يعني إلا تحققوا عندنا هاد الشروط الثلاثة إذا la valeur absolue de f de b moins f de a غتكون صغر من k fois b moins a. دونك نعاودوها. دونك الشروط اللي هما f متصل على المجال ا بي، f قابل للاشتقاق على المجال ا بي، الاتصال خصو يكون مغلق من الجهتين، وبالنسبة للاشتقاق خصو يكون مفتوح من الجهتين.
لا كونديسيون الثالثه هي الا كان عندنا واحد كا ابارتيان ار بي، سيتادير كا موجب، بحيث كيما كان x appartient à l'intervalle ouvert AB, la valeur absolue de f' de x صغرى من k او égal inférieur ou égal à 4. إذا تحققوا عندنا لي كونديسيون ثلاثة عندنا إذا كنستنتجو بلي la valeur absolue de f de b moins f de a est inférieure ou égal à k fois b moins a. D'accord. دابا غادي ندوزو لديك لا بروبريتي المهمة اللي خصنا نعرفوها ونعرفو نخدمو بها. دونك هنا كنخدمو دالتين عدديتين اف و جي. مثلا عندنا اف و جي دالتين عدديتين معرفتين على واحد المجال اي اللي هو اكس زيرو. المهم هو يكون مغلق من جهة اكس زيرو، حيت اكس زيرو هي اللي كنخدمو بها في التيوريم. اكس زيرو خصو يكون عندها هاد المجال مغلق، اكس زيرو خصها تكون ابارتينا اي وقابلتين للاشتقاق على اي، يعني هاد الدوال اف و جي قابلتين للاشتقاق على المجال اي. إلا كان عندنا f de x0 est égal à g de x0، حسبنا f de x0 لقينا égal à g de x0. لا كونديسيون الثانية هي لا ديريفي ديال f صغر من لا ديريفي دو g. إلا تحققوا عندنا pour tout x appartient à i، إلا تحققوا عندنا هاد جوج شروط نستنتجو أن f صغر من g لكل x appartient à i. عندنا f' صغر من g' لكل x من i، نقدرو نستنتجو بلي f de x صغر من g de x لكل x من i، ولكن لا كونديسيون هاد الشرط تا هو منساوش، f de x زيرو يكون إيكال à g de x زيرو، سيتادير الصورة ديال x زيرو هاد العدد هذا بالدالتين f و g متساويين. هاد a كما غتلاحظو معايا في هاد الملحوظة، هاد a appartient r بار، سيتادير كوا؟ سيتادير بلي a يقدر يكون إيكال بلوس لانفيني موان لانفيني اللي يقدر يكون appartient à r. يعني هاد المجال i يقدر يكون x زيرو بلوس لانفيني، أولا موان لانفيني x زيرو، أولا x زيرو واحد العدد آخر كبر من x زيرو. المهم حنا اللي كيهمنا هو هاد x زيرو خصو يكون ينتمي إلى مجال i، ينتمي، مكيهمناش حنايا واش عندنا موان لانفيني x زيرو، ليسونسيال هو x زيرو خصو يكون appartient à i. La condition الأولى هي f de x0 égale à g de x0 et f' de x est inférieur ou égal à g' de x لكل x من i. إذا f de x صغر من g de x لكل x من i. هذه هاد لا بروبريتي تري انتيريسونت كنخدموها بزاف د الحوايج. دابا غادي ندوزو لكلكو زيكزارسيس دابليكاسيون. المهم هاد لي زابليكاسيون هادو راه خديتهم من دي زيكزامان ديال المات ناسيونال بيان سور. الوغ بور لا بروميير ابليكاسيون عندنا السؤال الأول بتطبيق مبرهنة التزايدات المنتهية على الدالة أشارتي و أسوسيي إكسبونسيال موان تي، بين أنه لكل عدد حقيقي موجب قطعا x يوجد عدد حقيقي θ محصور بين 0 و x، بحيث exponentielle θ est égal à x sur 1 moins exponentielle moins x. alors مبرهنة التزايدات المنتهية قلنا لي كونديسيون ديالها هما f خصها تكون متصلة على المجال AB و خصها تكون قابلة للاشتقاق على المجال AB مفتوح. دابا ردوا معايا البال، هنا حنا عندنا هنا ليكن x أكبر قطعا من 0، حنا غنعتبرو ديك الدالة اللي عطاونا غنسميوها f غير باش تسهل علينا الخدمة. دونك أول كونديسيون لدينا f متصلة على المجال 0x و f قابلة للاشتقاق على المجال 0x. علاش؟ لأن f ديجا راه متصلة على r وقابلة للاشتقاق على r اكسبونونسيال، معندناش فيها مشكل. دونك لي كونديسيون ديال لو تيوريم دي زيكواسيون فيني سون فيريفي اللي هما f متصلة على 0x و f قابلة للاشتقاق على 0x. إذا يوجد عدد حقيقي θ appartient à 0x بحيث f de x moins f de 0 est égal à f' de θ fois x moins 0. إلا جينا نحسبو صورة f de x هي exponentielle moins x و f de 0 هي 1، f' de θ هي moins exponentielle moins θ
وهذه اكس هذه. إلا كملنا الحساب غادي تخرج لنا اكسبونونسيال ثيتا هي اكس سو 1 موان اكسبونونسيال موان اكس. يعني داكشي اللي طلبو لنا راه وصلنا ليه، غير داكشي بيتيت ابليكاسيون ديالها. دابا غادي ندوزو للكيسيون الثانية. الكيسيون الثانية شنو فيها؟ استنتاج. انطلاقا من هادي خصنا نستنتجو هاد لي دو زينيغاليتي. حطو معايا البال. دابا عندنا كيلكو سوا اكس سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. بينا في السؤال الأول بلي كاين واحد تيتا كي ابارتيان ا زيرو اكس بحيث دونك تيتا محصور بين زيرو و اكس. عندنا اكسبونونسيال كروسونت دالة تزايد هي قطعا. يعني إلا دخلنا ليكسبونونسيال هنا ما غتبدلش عندنا لومبلاسمون ديال لي زيليمون. يعني اكسبونونسيال تيتا محصور بين واحد و اكسبونونسيال ديال اكس. واحد هو الاكسبونونسيال ديال زيرو بيان سور. دابا غادي نعوضو الاكسبونونسيال ديال تيتا غنعوضوها بالتعبير ديالها اللي بيناه السؤال الأول اللي هو اكس سو 1 موان اكسبونونسيال موان اكس محصور بين واحد و اكسبونونسيال دو اكس. نكملو الحساب. دونك غنضربو هادي في هادي ونضربو هنا حيت هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف هنا متبدلش عندنا لومبلاسمون. دونك عندنا اكس محصورة بين 1 موان اكسبونونسيال موان اكس اي اكسبونونسيال دو اكس فوا 1 موان اكسبونونسيال موان اكس. هادشي غنحسبو غتخرج لنا اكس محصورة بين 1 موان اكسبونونسيال موان اكس اي اكسبونونسيال دو اكس موان زد. دونك غنمشيو نشدو هاد البارتي بوحدها، هاد البارتي هادي بوحدها غنحطوها هنا، وغادي نشدو هاد البارتي هادي غادي نحطوها هنا. دونك عندنا 1 موان اكسبونونسيال دو موان اكس صغر قطعا من اكس و اكس اصغر قطعا من اكسبونونسيال دو اكس موان زد. دونك غنكمل الحساب ديريكتومون غادي نخرج لنا ريزولتا 1 موان اكس est inférieur strictement à exponentielle moins x et x plus 1 est inférieur strictement à exponentielle de x pour 2x supérieur strictement à 0. دابا غادي ندوزو لدوزيام ابليكاسيون. دونك بين ان اف قابل للاشتقاق على ار وان اف بريم دو اكس التعبير ديالها هو كالاتي. السؤال اللي كيهمنا حنا هو بتطبيق مبرهن نطرول على الدالة اف بريم هي هادي. بين انه يوجد عدد حقيقي اكس زيرو من المجال 0 1 دونك ابير عندنا هو 0 1 بحيث اف سكوند دو اكس زيرو est égal à 0. دونك مبرهن نطرول لي كونديسيون ديالها شنو هما؟ لي كونديسيون ديال مبرهن نطرول هو اف بريم الدالة هادي خصها تكون متصلة على 0 1 مغلق وخصها تكون قابلة للاشتقاق على 0 1 مفتوح و اف بريم دو 0 est égal à اف بريم دو 1 باش نخرجو الريزولتا اللي بغينا في لا كيسيون. الوغ عندنا حنا المهم هاد ليكسبانسيون ديال اف انطلاقا من ليكزيرسيس كامل هداك راه ناسيونال 2016 جو بونس. المهم عندنا هذا هو التعبير ديال اف لو دومين دو ديفينيسيون سي ار ديريفابل سور ار غنحسبو اف بريم معندناش فيها مشكل. دونك حنا لا كيسيون اللي كتهمنا هي مبرهن نطرول عندنا اف بريم متصلة على 0 1 باينة حيت هي اصلا متصلة على ار. اف بريم قابلة للاشتقاق على 0 1 حيت هي قابلة للاشتقاق على ار حيت جداء دالتين عدديتين قابلتين للاشتقاق على ار. ثالث كونديسيون اف بريم دو 0 est égal à 0 اف بريم دو 1 est égal à 0 حيت إلا حسبتو الصورة ديال 0 و 1 بهاد الدالة هادي غتعطيكم 0 معندناش فيها مشكل. إذا لي كونديسيون كاملين بثلاثة ديال المبرهن نطرول تحققوا عندنا. إذا حسب مبرهن نطرول يوجد عدد حقيقي اكس زيرو من المجال 0 1 بحيث اف سكوند دو اكس زيرو est égal à 0 اللي هي اف بريم أخرى اللي هي اف سكوند دو اكس زيرو égal à 0. فوالا سي سامبل. يكفي جوست خصك غير تميتريزي لي كونديسيون وتعرف كيفاش تخدم بهم غتخرج الريزولتا ديريكتومون. الوغ بور لابليكاسيون الثالثة هاد لابليكاسيون كلاسيك كتعاود بزاف دونك خاصكم تعرفوها وتعرفوا كيفاش تخدموا بها. الوغ عندنا هنا السؤال الأول عندنا بين أن quel que soit x ou y appartient à R au carré la valeur absolue de sinus de x moins sinus de y est inférieure ou égale à x moins y. عندنا السؤال الثاني يستنتج أن quel que soit x appartient à R plus la valeur absolue de sinus de x est inférieure ou égale à x. pour la première question حنا غادي نعتبر الدالة العددية المعرفة على اخ اف غنسميوها اف باش تسهل علينا الخدمة. اشاك تي او لوي اسوسيي سينوس دو تي
وغادي نعتبرو واحد اكس ويكغيك عاد اللي حقيقية، بحيث اكس صغر من يكغيك باش ميتعذبوش هنا في لي زانترفال. ملي غنكتبو لي زانترفال ضروري هاد لاباغ خصها تكون صغار من لاباغ اف، ولا نبداو نخدمو بسوب اكس يكغيك لا في اكس يكغيك سوب اكس يكغيك، المهم معليناش. الوغ لي كونديسيون هنا باينه غادي نخدمو متفاوتة التزايدات المنتهية، حيت هنا عندنا واحد لانترفال وعندنا لا فالور وعندنا واحد انفيريور و ايكال وعندنا واحد لا فالور ابسولو. دونك لي كونديسيون ديال متفاوتة التزايدات المنتهية هما اف خصها تكون متصلة على اكس يكغيك، اف قابلة للاشتقاق على اكس يكغيك، وخصنا نحسبو لا ديريفي ونشوفو واش محدودة على المجال اكس يكغيك. حنا عندنا كالكو سوا تي ابارتيان ار، لا ديريفي ديال سينوس دو تي اشنا هي كوسينوس دو تي، وحنا نعلم ان كالكو سوا تي ابارتيان ا اكس يكغيك ولا ابارتيان ار ميم، لا فالور ابسولي دو كوسينوس دو تي صغار من واحد، هادي باينة هادي معروفة. إذا لي كونديسيون تحققوا عندنا اف متصلة قابلة للاشتقاق ولقينا داك العدد ك اللي هو هنا واحد اللي كبر قطعا من لا فالور ابسولي ديال اف بريم. إذا حسب متفاوتة التزايدات المنتهية عندنا اف دو اكس موان اف دو يكغيك est inférieur ou égal à x moins y. اللي هي sinus de x moins sinus de y est inférieur ou égal à la valeur absolue de x moins y. فوالا وصلنا للريزلت اللي بغينا. دابا غادي نمشيو للاستنتاج. استنتج أن sinus de x, la valeur absolue de sinus de x est inférieure ou égale à x pour tout x appartient à R+. حنا ها شنو عندنا؟ هادشي اللي بينا في السؤال اللي مهم. Quel que soit x, y appartient à R au carré, la valeur absolue de sinus de x moins sinus de y est inférieure ou égale à la valeur absolue de x moins y. بما أن حنا هاد العبارة هادي صحيحة لكل x و y appartient à R au carré، دونك نقدرو نعوضو y بزيرو، ونقدرو نعتبرو x appartient à R+، حيت صحيحة كيما كان x و y appartient à R au carré كيما كانو. ألوغ إلا عوضنا y بزيرو غتبقى لينا سينوس دي اكس موان سينوس دو زيرو إيت انفيغيور أو إيكال أ اكس موان زيرو، اللي هي هنا غتبقى اكس و سينوس دو زيرو هي زيرو، دونك غتبقى لينا سينوس دو اكس لا فالور ابسولي دو سينوس دو اكس إيت انفيغيور أو إيكال أ لا فالور ابسولي دو اكس، ياك؟ ولكن هنا في السؤال طلبوا لينا اكس كالكو سوا اكس ابارتيان ار بلس، دونك لا فالور ابسولي دو اكس يعني اكس موجب، يعني لا فالور ابسولي ديالو هو اكس، هو العدد اكس. إذا quel que soit x appartient à R+, la valeur absolue de sinus de x صغر أصغر من أو تساوي la valeur absolue de x. علاش؟ حيت هنا حيت إلا عوضنا هنا بزيرو غتعطينا la valeur absolue de x، وحيت x بوزيتيف la valeur absolue ديال x هي x نيت. فوالا غادي نحصلو على النتيجة اللي بغينا. دونك هادشي اللي كاين بالنسبة للبارتي ديال المبرمجة التزايدات المنتهية. كنتمنى تكونوا فهمتوها، وان شاء الله غادي نزيدو نخدمو على هادشي من بعد، ان شاء الله ملي غادي نخدمو نزيد. تبارك الله عليكم.